ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا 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 من الفيديو اللي فات. فيديو النهارده الفيديو اللي انا سالت لكم عليه امبارح ونزلت لكم اسك اهو. قلت لكم انتوا عايزين روتين يوم الجمعه ولا تجربتي مع اول شهر في ثالثه اعدادي، وندردش فيه شويه عن ثالثه اعدادي وكده. 63% عن تجربتي. فاول حاجه سؤال: ايه اسهل ماده بالنسبه لك في ثالثه اعدادي؟ بصراحه حاسه ان العربي ماده يعني زيها زي اولى وثانيه بالظبط. النصوص فيها حاساها سهله. انا خدت اول نص واول درس واول فصل كذا، يعني خدت كل حاجه من اول فرع، من فرع كل درس يعني. فبصراحه حاساها عاديه يعني زي اولى وتانية، والنحو بتاعها لذيذ لحد دلوقتي. يعني لو جينا بقى في نص المنهج وجيت قلت لكم انا بموت من العربي، عادي يعني لحد دلوقتي شايفاه كويس وجميل ولطيف جدا. مش حاسه اللي هو ايه صعب. تاني حاجه الماده الاصعب بالنسبه لي. بصوا، انا اقول لكم الماده الصعبه مش معنى كده ان انا ما بذاكرهاش او انا ساقطه فيها او الكلام ده كله. لا، الماده الصعبه دي ان انا ما بحبهاش، مش عايزه اقوم اذاكرها، بس بضطر برضه في الاخر ان انا اقوم اذاكرها. هي ماده الرياضه. طبعا قلت لكم ان انا هتابع قناه التميز في الرياضه ومستر مايكل صفوت. بصراحه انا هقوله لكم وارشحه لكم تاني. القناتين بصراحه تحفه، يعني بجد بجد انا مش عارفه من غيرهم كنت هعمل ايه يعني. تحفين جدا جدا جدا، وانا كآية استفدت منهم بنسبة 80%، وافكارهم تحفة جدا. المهم بقى ايه اللي حصل في الشهر الاولاني بتاع الرياضة؟ بصراحة هي سهلة وجميلة ولطيفة. ما علينا يعني. حصل لنا امتحانين، خدنا امتحان هو المستر قال لنا كل درس هنعدي عليه هيديكم امتحان. فاول درس نقصت فيه نص درجة، فده اللي خلاني احبط وابقى ديسابوينت خالص. بس ما علينا. تاني بقى امتحان الحمد لله قفلت، الحمد لله. واوريكم ايه الهديه اللي انا خدتها. خدت القلم ده طبعا زي ما اوريهولكم. هو مش اخضر يا جماعه، هو ازرق يعني، لسه ما كتبتش بيه يعني بجد. لا، هو طبعا قال لنا كل امتحان لما اديهولكم ممكن اديكم بقى نوتة، ممكن اديكم قلم، ممكن اديكم هو اي حاجه. بس طبعا انتوا عارفين القيمه مش في القلم، القيمه في النجاح والتفوق يا جماعه. هعتمد جدا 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 الكتابه في اي ماده عايزه حفظ وكده. وانا طبعا قلت لكم وهرشح لكم الطريقه دي تاني مع طريقه البومودورو، اللي هو بقى انت بتكوني باختصار سريع كده بتكون 25 دقيقه دراسه وخمسه مثلا 5 دقايق راحه. مش الوقت ده بس، ممكن مثلا تاخدي نص ساعه دراسه و10 دقايق راحه، اي حاجه. بس المهم اللي هو ما تزيدش عن ساعه الا ربع مذاكره. فانتوا بتعيدوا بس كده شحن طاقتكم علشان ما تنيجوش تذاكروا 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 وتيجوا في الاخر تذاكروا مثلا ساعتين وفي الاخر انا اتخنقت فتقومي مع المذاكره. ابقي اضربيني لو انت رجعتي تذاكري تاني. فما ينفعش خالص خالص اللي هي المذاكره العشوائيه دي. بتظبطي تايمر على المذاكره وبعد كده تاخدي راحه وبريك وبعد كده ترجعي تذاكري تاني. وهتشكريني بجد على الطريقه دي، وهي عامه مشهوره جدا واكيد كلكم بتعرفوها. رابع حاجه عايزه اتكلم عنها النهارده وهي الصحاب. طبعا اثارت ضجه جدا جدا جدا. بصوا بقى يا جماعه، انا هقول لكم باختصار شديد على الموضوع ده عشان ما نتكلمش عليه كتير واقعد اقول لكم ورقي. بصوا بقى، انا كنت في اول اسبوع كده كنت ماشيه مع اصحابي بعد ما بنخرج من الدرس. طبعا ساعة بعد الدرس بتضيع، مثلا بنخش نشتري حلويات ونخرج ونتمشى سوا ونوصل واحدة صاحبتنا وكده. فلقيت مثلا ان بعد الدرس بساعة ساعة بتضيع مني على ولا شيء حرفيا. فبعد كده ماما قالت لي بعد الدرس على طول قولي لهم ان انا هزعلك لو انت اتاخرتي، فبعد الدرس على طول تعالي، ما تروحيش تشتري حاجه ولا اي حاجه، انت عايزه تشتري روحي لوحدك علشان الوقت بيضيع. ففعلا آه الاسبوع اللي بعده على طول اول ما اخرج من الدرس صحابي مثلا رايحين يشتروا حاجه واللي راح تجيب اختها من الدرس واللي كده. فانا بعد كده قلت لهم انا هروح انا مع نفسكم بقى. فبجد بروح، والساعه اللي انا باجي فيها بدري دي بصلي فيها وبقوم رايحه مرتاحه فيها او اتغدى فيها. فبجد الساعه دي بت يعني فاهمين كده اللي هي بالنسبه لي احسن ما انا اقضيها مثلا في الشارع وكده. فطبعا بالنسبه لي الساعه دي اللي هو انا لما اخدها لنفسي احسن ما تضيع وخلاص. فانتوا لو عندكم صحاب بيضيعوا وقتكم واللي هو كل حاجه عندهم احباط وفشل وزهق وكده، فاحسن لكم انكم تقضوا الرحله لوحدكم بعيد عنهم، وكل واحد ليه السنه بتاعته وكل واحد يبقى في حاله. لو انتوا عندكم صحاب عاديين لطيف جدا رايحين جايين سوا وما بيضيعوش وقتكم، فعادي روحوا تعالوا معاهم مفيش اي مشكله. تاني حاجه بقى عن الصحاب اللي هو الاحباط. انا ما ذاكرتش، انا ما عملتش.
اللي هو انا ما بذاكرش، انا ما بعملش، انا وانا وانا والكلام ده كله، برضو ابعدوا عنهم، لان النوع ده من الصحاب النوع اللي هو بيحبط مش بيعلي ولا بيرفع منك. ده بالعكس، انت لو بنتك ان انت عايزه تذاكري وكده وانت تعبانه مش قادره تذاكري، فعادي. ده صاحبتي فلانه برضو هتلاقيها قاعده دلوقتي ما بتذاكرش، وهي على فكره بتبقى قاعده بتذاكر عادي. بس انتوا بس مجرد ما تحسوا ان انتوا اللي ماشي معاكم في السكه ولا ماشي معاكم في الطريق كل شويه بيتاني يحبط فيكم، انتوا هتحسوا بان السنه كلها محبطه والسنه صعبه وكده. لكن لو انتوا ماشيين مع حد اللي هو لازم نطلع من الاوائل، لازم نبقى شاطرين، لازم ونعمل ونروح ونذاكر، الكلام ده كله هيأثر عليكم وهيأثر على نفسيتكم بالايجاب طبعا. فنقوا صحاب السنه دي بعنايه جدا جدا، ولو ما لقيتوش صحاب حلوين ما تصاحبوش بجد، خدوها مني انا. وبعد كده خامس حاجه حابه ان انا اتكلم عنها النهارده هو الموبايل. طبعا انتوا عارفين ان هو بيسرق من وقتنا كتير جدا جدا، فعلشان كده النصيحه دي انا هعملها لنفسي. قبل ما اعملها يعني قبل ما اقولها لكم انا بجد عملتها لنفسي، وهي ان انا بقيت مخصصه ساعه بس واحده في اليوم او ساعتين بعد ما بخلص كل اللي عليا وكل اللي ورايا، بعد ان انا بمسك التليفون مثلا ساعتين. ده بقى اقصى حاجه بقى ان هو سمحت لي فيها، وساعات بقى ساعه وكده. ان شاء الله كل ما ده بقى نبدا ان احنا نقلل عدد الساعات. يعني انا الساعتين دول شايفاهم ان هم كميه كبيره جدا، بس انا مثلا الساعتين دول بفتح بسكرولنج على الفيسبوك، بخش على القناه اشوف تعليقاتكم ارد عليكم، افكر مثلا اعمل فيديو ايه الفتره الجايه، ارد عليكم كده. فالساعتين حاساهم يعني يا دوبك، ومن بعد كده ممكن ان شاء الله اقلل الساعات وكده. فانتوا برضو خصصوا مثلا ساعه بس معينه في اليوم او اي كان الوقت اللي انتوا هتستخدموه، وانا هستخدم بس بعد ما تخلصوا كل حاجه، تخلصوا اللي عليكم وتذاكروا وتصلوا وتاكلوا وتشربوا وكده، قبل النوم بقى افتحوا اقعدوا براحتكم على الموبايل. وانا ان شاء الله مش هيكون هيأثر عليكم اي حاجه. وبس ده الفيديو بتاعي النهارده، يا رب يكون عجبكم. وان شاء الله السنه دي هيكون سنه غير اي سنه، واحنا ان شاء الله هنذاكر مع بعض وهننجح، وهنقول لكم كل النصايح اللي هي مش هتخلينا ننجح بس، لا احنا هتخلينا ننجح وبتفوق، ونطلع ان شاء الله كلنا من الاوائل على المحافظات. قبل بقى ما نخلص الفيديو حابه اوريكم الانتيكه اللي ماما اشتريتها لي امبارح. دي شكلها اللي هي ايه دايما تحطها لي كده اللي هو ايه ده، فاهمين؟ هنحطها ان شاء الله على المكتب، هبقى اوريكم بقى صوره المكتب لما احطها. دي شكلها مكتوب عليها رب اشرح لي صدري، طبعا اكيد عكسه لكم فمش عارفين تقراوا. بس هو ده الفيديو بتاع النهارده، يا رب يكون عجبكم، واكتبوا لي الاسئله بتاعتكم في الكومنتات. اي حد حابب يسالني على اي حاجه، وباي.